السلام عليكم خواتاتي مع صفات سماسيم Cuisine. اليوم راح ندير لكم طبق هايل وبنين، كفته بالباذنجان. نبداو على بركة الله. les ingrédients هنايا درت، سبقتكم، هنا درت طوماطيش حبه كبيرة رابيتها درتها لهنا. عندي ثلاث فصوصات تاع الثوم، عندي فلفل عكري سمحولي، والملح والزنجبيل والكركم والفلفل الكحل. عندي حبه كبيرة تاع بصل قسمتها اشيتها، نص درتو لهنايا ونص دوك نوريه لكم راهو. وندير شوية persil نديرو يطيب مع هادي. هاد الطنجره ندير لها الزيت، بسم الله. استناوني تشوفوا دقيقة اخواتاتي. بسم الله، ندير 3 مغارف تاع زيت، بسم الله، هكذايا. ونزيد ندير لها الهريسه اللي نخدمها انا في الدار، هاي ليك. اولي ندير طوماطيش concentrée، ما نحبش نستعملها بزاف، ندير هادية، بسم الله، هكذايا. درتها هاد الخطرة خفيفة بالبزاف. هاد الطنجره نديرها فوق الفرن طيب لي، بسم الله. وعندي هنايا ثلاث حبات باذنجان درت لهم الزيت وبيكيتهم ودخلتهم داخل ال four هكا، طيبتهم هكذايا ونقيتهم وعبزتهم بالفرشيطه هكذايا. عندي هنايا la viande hachée، عندي هنا المعدنوس، زوج فصوصات تاع الثوم وال واسمو يا ربي بصل haché و les épices كيما درتهم في الطنجره، هاهم ليك: فلفل الكحل، زنجبيل، الملح والكركم والبابريكا. وهذا الخليط هذا دوك نزيد ندير له هذا الباذنجان، نديرو لهنا في هذا الخليط ومن بعد نوريكم la suite. استناوني خواتاتي، مازال des étapes. خواتاتي شوفوا، هاي لك غير شوية تاع la viande hachée مع البصل والثوم وال persil والباذنجان، شوفوا جاتني كمية لاباس بها. دوك هادوما دوكا نديرهم des boulettes ونرميهم في هذيك la sauce اللي درتها طنجره طيب فوق الفرنو. استناوني خواتاتي، كي نديرهم des boulettes نوريهم لكم. خواتاتي هامني درتهم des boulettes، دوك راح نديرهم في المرقه. même temps المرقه هذيك تقلات، زدت مرقت لها. دوك نوريكم la suite. هامليك خواتاتي، نبدا نديرهم في المرقه. سمحولي، بسم الله. صدقوني غير هذا الطبق غير هايل، يتحضر في 5 دقائق، même pas 5 دقائق. il suffit برك الباذنجان ديروا على البكري في ال four، شغل يطيب لكم، يجيكم كلش ساهل من بعدها، يعني ماشي حاجة صعيبة ولا، و même temps زاكي، يعني فيه البركه. بسم الله، هكذايا خواتاتي. دوك انا نكمل la suite كامل ومن بعد نوري لكم la décoration راح نديرها له. يعني هي حاجة سهلة ما فيهاش، ماشي مكلفه. استنوني خواتاتي، مازالهم des étapes. الله اكبر الحق. خواتاتي هاي اللي كي طابت لي، كما قلت لكم ما تطولش في الطياب. دوك راح نفقس البيض ونديرو هكذايا tout autour عليها ونخلي هذا البيض يطيب ومن بعد نتلاقاو في طبق التقديم. استناوني خواتاتي، مازال étape وحده، نتلاقاو في طبق التقديم. هاي نحيتها من الفرن، درت لها décoration بال persil. شوفوا هاي جات روعه ما شاء الله، صدقوني غير الريحة تاعها راهي دايرة حاله في الكوزينة. المهم دوك نسقيها قدامكم ونوري لكم كيفاش جات. هاي لك خواتاتي سقيتها، هاي جات روعه، جات ما شاء الله، صدقوني غير ما عندي ما نقول فيها، جات اروع ما يكون. مرقه فيها جات هايلة بنينه روعه خواتاتي. المهم اش حبيت نقول لكم، ماذا بكم تابونيو chaîne YouTube، تفعلوا الجرس وديروا les j'aime وتبارطاجيو le maximum. ان شاء الله كي تسيوها تاكلوها بصحتكم.